أحبائي المتابعين، أهلا بكم في قناتنا بن سطير إيسوس. إن شاء الله فيديو اليوم هيكون مختلفا. فيديو اليوم هيكون ردا على أصدقائنا المتابعين في القناة اللي هما بيسألوا عن الديانة المسيحية أو ما يقدمونه من اعتراضات. يلا نبدأ. ردا على الأستاذ علي عشري. يلا نشوف بقول إيه. بقول: إن كان المسيح قد أتى ليخلصكم ويخلص بني آدم، فلماذا كان يدعو ربه ليخلصه من يد الرومان وينادي: إلهي إلهي لماذا تركتني؟ وردا على ما تقول، عندما نادى السيد المسيح: إلهي إلهي لماذا تركتني؟ فإن هذه العبارة تحمل معاني عميقة من منظور الإيمان المسيحي الأرثوذكسي. إليك شرحا مستندا إلى تعاليم الآباء. أولا، تعبير عن الألم والمعاناة. يقول القديس يوحنا الذهبي الفم: إن المسيح تجسد ليشعر بكل ما يشعر به البشر، بما في ذلك الألم والترك. هذه الكلمات تعبر عن أقصى درجات المعاناة، حيث كان المسيح يحمل خطايا العالم. ثانيا، تحقيق النبوءات. يشير القديس أغسطينوس إلى أن هذه العبارة تأتي استشهاد من مزمور 22 الذي يتنبأ بمسيرة المسيح ومعاناته. هذا يعكس كيف أن العهد القديم كان يشير إلى الأحداث التي ستحدث. ثالثا، سر الفداء. يقول القديس أثناسيوس إن المسيح في تلك اللحظة كان يحمل خطايا البشرية. تركه للآب كان نتيجة لحمل الخطايا، مما أدى إلى الشعور بالفراق. هذا الفراق هو جزء من سر الفداء الذي تم تحقيقه من خلال صلبه. رابعا، دعوة للتأمل والتوبة. يتحدث القديس سيرافيم عن أن هذه الكلمات تدعونا للتأمل في عمق محبة المسيح واهتمامه بنا حتى في أقصى لحظاته. هي دعوة للمؤمنين للتفكير في تضحيات المسيح وكيف أن محبته تتجاوز كل الألم. خامسا، السر الإلهي. من منظور الآباء، هذا النداء يوضح أنه رغم شعور الفراق، إلا أن العلاقة بين الآب والابن كانت قائمة. كان المسيح يدرك أنه في تلك اللحظة كان يقوم بمهمة كبيرة لخلاص البشرية. وبذلك نكون قد فسرنا سبب قول السيد المسيح له المجد: إلهي إلهي لماذا تركتني؟ تعتبر هذه العبارة جزءا أساسيا من الإيمان المسيحي الأرثوذكسي، حيث تعبر عن معاناة المسيح وتحقيق النبوءات وعمق الفداء الذي قدمه للبشرية. من خلال التأمل في هذه الكلمات، يمكن للمؤمنين أن يتعمقوا في فهم محبة الله وعمق المعاناة التي تحملها المسيح من أجلهم. وفي نهاية هذا الفيديو، نأمل أن نكون قد قدمنا لكم الأدلة الواضحة والشواهد القوية التي ترد على كل أسئلتكم. نشكركم على متابعتكم واهتمامكم بالحقيقة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيه لتصلكم أحدث الفيديوهات. إلى لقاء آخر، دمتم في سلام الرب ومحبته.